السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك اليوم enfin comme premier راح نهضر لكم على mon expérience avec la médecine dentaire. Bon, واش راح نهضروا في هذا الفيديو؟ راح نهضروا على لو كوتي بسيشيك، كيفاش نتعاملوا مع لا بريسيون، لو ستريس، لي زيكزامان اي تو سا. راح نهضروا على لو كوتي ليفيكاسيتي تاع القرايه، لي ميثود تاع القرايه، لي ريفيزيون اي كامل هذوك لي استيوس اللي سقسيتوني عليهم. اي في لافان راح نهضروا على لا ريلاسيون براتيسيان باسيون او étudiant باسيون، كيفاش نهضروا على لي تي بي، نهضروا على كيفاش نتعاملوا مع لي باسيون ديالنا اي تو سي كونسيرن لا براتيك. فوالا. لا ريوسيت ولا النجاح اي بازي على دو بيليي لازم يكونوا صحاح، لازم تبنيوهم في زوج اون ميم طون وتعرفوا ديروا ليكيليبر بيناتهم. وشنو هما؟ سي لو كوتي بسيشيك، نفسيتي انا كيفاش نتعامل مع القرايه ديالي، ولو كوتي براتيك ولا ليفيكاسيتي تاع القرايه ديالي. علاش هاد لي دو؟ باسكو الصعوبه تاع surtout la médecine dentaire ماشي لو كور كي difficile à apprendre ou à comprendre. اوكي كاين هذيك الصعوبه، كاين هذيك لا بارتي تاع ديفيكولتي، مي وشنو العفسه اللي تخلي لا ميديسين دونتير صعيبه اكثر بارابور لي زوتر سبيسياليتي؟ سي لا بريسيون اللي فيها، سي سيستيم ديكزاميناسيون. شاك سيمان ملي يبدا العام حنا نجوزو لي زيكزامان حتى يخلص العام، اكزامان او دو بار سيمين، سي فريمون فاتيغون. لو ستريس من بعد il faut gérer les patients من جهه، لي تي بي من جهه، لي زيكزامان، لي كور، لي تي دي. سي فريمون لو كان ما تعرفش تجيري روحك، لو كان ما تعرفش دير ان ايكيليبر على البسيشيك ديالك، سوا تابوندوني ولا تهبل، وحده من زوج ما فيهمش ثلاثه. سي بور سا جانسيست سور سا اي جو في كومونسي بهذا لو بروميير بيليي، وراح نحكي لكم على عفايس صراولي انا، دي زيرور درتهم، عفايس دي استيوس درتهم باش ما تطيحوش في الغلطات اللي طحت فيهم انا، وتعلموا من العفايس اللي درتهم. ليتس جو. Le premier jour اللي دخلت لافاك، لو premier jour مع لا ميديسين دونتير، اوب تخبط اول خبطه على راسي. لو premier jour سيتي لا رونتري، انا عم بالي بلي رانا رايحين نديرو حصه تعارف كيما نديرو في السيام والياسين، تعرفوا على لي بروف. دخلت روطار، صبت بروف ديجا في الكور. الكور سيتي بيوشيمي، سيتي ان كور دو بيوشيمي، سيتي لي ليبيد. كنقول لكم لي ليبيد ماشي لي اسيد اميني، ماشي لي بروتيين، عفايس لي ديجا عندنا اون ايدي عليهم وسامعين بهم اي تو. دونك دخلت لو كور ديجا اون روتار، ونشوف البروف ديجا كان لاحق نص لو كور، بديت نسمع اي لو فري سونس تاع الاطرش في الزفه. بديت نشوف جوغ واش راهو يقول، ما فهمت والو، ما حكمت والو واش راهو يقول في لو بروميير جور. سيتي ان شوك بور مو. انا مازالني نسيي نعرف اسكو البروبليم فيا ولا فيه ولا وين راهو البروبليم اكزاكتومون، حتى نسمع العباد تعرفوهم تاع لا بروميير رونجي، تاع الرونجي الاولى اللي قعدوا قدام البروف، هذوك اللي يبداو يهضروا، هو يبوزي لي كيسيون هما يريبونديو، دي فوا بلا ما يبدا، قبل ما يبدا هو يبوزي لي كيسيون هما يقولوا له لي ريبونس، عم بالهم ميم واش راح يهضر. تماك او هذاك النهار لا كونفيونس ديالي اللي كانت 100% قبل ما ندخل لافاك، قبل هذيك لا سيونس، ماشي ولات زيرو، ولات موان 100%، ولات بالموان فريمون. هذاك لو جور اوب الخبطه الاولى والغلطه الاولى اللي درتها سيكو خلعوني العباد تما. قلت واو، عباد بزاف هاربين، انا يا والو، انا حابسه. بديت نخمم ديجا، خلاص نسيت الكور، نسيت البروف، بديت نخمم ديجا واش من فيليير، لو كان نبدل فيليير واش من فيليير ندير، بالك غلطت انا في لو شوا، واش داني هنايا، واش جابني انا هنا ماشي بلاصتي. سي فري سيتي ديفيسيل، جامي ما حسيتها، مي فريمون ديفيسيل. تحس روحك ما عندكش لا كونفيونس في روحك، تحس روحك الناس هاربين وانت يا والو. اكبر غلطه ديروها في حق رواحكم، ونقولها ونعاود، لا بيغ دي شوز اللي تقدروا ديروها سيكو تنقصوا من قيمتكم، سيكو تشوفوا روحكم قل من كاش عباد، باسكو هذه ما عندهاش حل. اذا فات فيك راحت لك لا كونفيونس في روحك، سي بون، السلام عليكم. heureusement que après عرفت ريكوبيري لا كونفيونس في روحي، سينو جامي ما كنت حنخرج من هذيك لافاك. تعلموا، ما تخلوا حتى واحد يخلعكم، نتوما قادرين. كاين ناس تحب تبين، تحب تهضر، كاين ناس نو تخدم في السكات، تخدم على روحها. جامي ما تكومباري روحك بلي زوتر، ما تكومباري ني بالمليح ني باللي مش مليح. خدم على روحك، قرا قرايتك، ركز فيها. السلام عليكم، روح جوز ليكزامان تاعك، تدي الريزولطا،
peu importe les autres واش راهم يديروا. ماشي الغلطه ديالي الغلطه ديالهم. هذه دوزيام بوين لازم نهضروا فيه. بون باش نكونوا سانسير مع بعضنا في هذيك الفاكولتي حتصيب وي كاين حقره بارفوا تخدم ولا نوت تحسها بلي ماشي لا نوت اللي نتايا خدمت عليها تصيب افيشي لافيشاج كوريجي تيب غلط وعم بالك قدام عينيك بلي غلط وتريكلامي وما كاش كوريكسيون. كاين دي بروف ما يمدوش لي كور. كاين بارفوا تقرا اكزامان تقرا الكور حاجه في ليكزامان تصيب عفسه واحده اخرى كامل. كاين بزاف عفايس لي فريمون ماشي بيدينا. لازم نامنوا بلي سا اكزيست. اوكي واحد ما يكذب عليك ما حش نجي نقول لك نو سا نيكزيست با. كاين وكامل غاضنا الحال منهم وكامل واجهنا هاد العفايس. مي وشنو طونك يكزيستيو وطونك en même temps يكزيستيو كاين عيبات نجحوا ça veut dire ماشي ان obstacle ماشي ان vrai obstacle. تغيضك ما كاش عفسه تغيضك قد ما خدمتك ما يمدوها لكش ولا تعبك ما تديهش سي فري. مي وشنو ما لازمش خلاص عم بالي بلي كاين دونك انا اوليو ما نخدم على 10 باش ندي 10 لازم نخدم على 20 باش ندي 10 عم بالنا بها. دونك حنزيد لي فور تاعي اوبليجي نزيد لي فور تاعي على حساب لي كونديسيون اللي نقرا فيهم. لو كان جيت نقرا باغ اكزومبل وين عم بالي نقرا قيس 10 ندي 10 تاعي مي انا عم بالي نقرا قيس 10 ندي 5 دونك لوجيكمون حنقرا قيس 15 نقرا قيس 20 باش ندي لا موين تاعي باش ما ندخلش راتراباج. داكور هذه العفسه اللي حاب ما نلحقها لكم. كامل جزنا على هاد العفايس كامل كيما رانا جزنا على لي ميم كونديسيون اللي كامل راكم تهضروا عليهم وكامل عشناهم. دونك ما لازمش ترجعها ما لازمش تعلق فيها الفشل ديالك بسببهم هما ماشي بسببي. وي عندهم كوتي وكاين عباد جوج سي كاين عباد دخلوا غاتخباج على جال هاد العفايس كاين عباد عاودوا العام على جال هاد العفايس مي باسكو لي فور تاعهم كان قيس كان بوتيتر كان جاو في بلادات واحد اخرين هذاك لي فور تاعهم سي فري طلع لهم العام مي طونك عم بالك بلي راك في هاد لي كونديسيون تقرا اي بان زيد لي زيفور ديالك ما تخليهمش يقدروا لك. فوالا première fois قلت بلي حنابوندوني لا ميسين دونتير سيتي première année premier trimestre سيتي لا فيت تاع ليكزامان استومبريو. اني نحفظ وصلت بلي كاع واش حفظ اب راح في الدرنيير مينوت غدوه عندي اكزامان وكويفيسيون تاعها طالع ايتو. جاو بابا وماما هكا جو سي با واش يهضروا معايا صابوني نبكيو في حاله وانا نقول لهم حنحبس القرايه ما نزيدش نقرا انا خلاص تصرا. مي وشنو كيما قلت لا ديرنيير فوا في لا فيديو تاع موتيفاسيون عيش هذاك المومون تاعك اوكي فراغيتو ابري هضر مع روحك قيم روحك. هذه هي لا ديفيرونس بين النجاح والفشل سي ما تعيش دائما في هذاك الاحباط وهذاك الفشل. عيشو ان سيغتان مومون ابري اوب وقف مع روحك علاه راه صار لي هكذا وخذ ديسيزيون يا تكمل يا ما تكملش. ما تقعدش كل مره تندب كل مره تعاود تطيح في نفس السيتوياسيون. داكور دونك يصراو لي مومون اذا كرهت منها سي نورمال اذا بكيت سي نورمال اذا قلت حاب نابوندوني سي نورمال. كاين وحده قالت لي في انستغرام 5 اني قالت لي حابه نابوندوني لا ميديسين دونتير كرهت ما قدرتش. قلت لها 5 اني راكي بقات لك بقات لك وحده عم باليش كيلكو زيكزامان اي سي بون تصراو صح تكره من بروميير اني 5 اني يصراو هذوك لي مومون فيها بزاف لا شارج فيها بزاف لا بريسيون. كون واجد لهذوك العفايس وخذ ديسيزيون فينال. تقدر ماشي كاع الناس تصرا لهم كاع الناس يجوزوا على هذوك لي مومون مي وشنو ما تكونش ما تستسلمش فاسيل ما تستسلمش باسكو لو كان صح سي فري صعيبه مي لو كان جات امبوسيبل واحد فينا ما ينجح. دونك كاين ينجحوا فيها ça veut dire même انت تقدر. l'affichage surtout après ما تخرج ليكزامان. انا كنت après ما نخرج ليكزامان شاك اكزامان جيني ماما تسقسيني تقول لي يا درا خدمتي ولا ما خدمتيش نقولها جو نسي با. تقول لي كيفاش جو سي با قريتي يا عرفتي يا ما عرفتيش ما فيهاش جو سي با. نقولها لافيشاج ما نقدرش ندوفيني ماما باسكو سي فري ما طيحش خشين قدام لافيشاج ما تخرجش فرحان طيح خشين خدمتي تو باسكو نهار لافيشاج تحبط راسك ما تزيدش ترفدو.
ما تاني تخرج تبكي وندم وتندب ويتو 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 باسكو كابابل كاينه فايز درتهم جوست وانت ما عم بالك جو سي با ظهر توفيق من الله ولا قرايه مي ليسونسيال ما تقدرش تدوفيني جامي ما تقدر تدوفيني واش حيصرى نهار لافيشاج دونك دو بريفيرونس ما تسنى والو اوكي ولا كيفاش يقولوا اخفض سقف توقعاتك ما تسناش بلي حتدي ريزولتا واو ما تسناش دائما بلي حتضرب هذيك 16 و 17 اي تو ولا ميم لا موين ما تسناهاش دائما دونك ما تسنى والو اوكي انت اللي عليك ديرو قبل ليكزامان دوك حنهضروا في دوزيام بارتي على القرايه وكوتي ميثود اي تو اللي عليك ديرو قبل ليكزامان دعي ربي اي تو من نهار تدخل ليكزامان جوز اكزامان تخرج سي بون ما ولاتش في يدك وما تدوفينيش وما تسييش كاع تتوقع شحال حتدي انا نقول لك باسكو حتندم عم بالي واش كاين انا نقرا بصح ما نديش توجور نقرا وما نديش هذه العفسه تاني بزاف قالوها لي باش نكون سانسير معكم ما نجاملكم ما والو كاين زوج عباد اللي ما ينجحوش ولا اللي ما يدوش انا نهضر على العام داكور باسكو في شاك موديو دي فاي يصراو دي بروبليم عم بالنا كامل بهم مي العام كومبلي كاين زوج عباد ما ينجحوش سواء العباد اللي ما يقراوش ديريكتومون نقولها لكم ما يقراوش ولا ما يقراوش سوفيزامون كيما يلزم لا ميديسين دونتير ولا دوزيام عباد اللي يقراو سي فري يديروا دي زيفور وباتو سهرانين اي تو مي وشنو ما يعرفوش كيفاش يقراو لا ميثود ما يعرفولهاش كيفاش يقراو يدير دي زيفور اي تو مي لا ميثود ديالو غلطه بارابور ليه هو واش راهو يدير دونك كاين هاد زوج عباد اذا ما نجحش صافي دير ليفور تاعك ما يكفوش او بيان لي زيفور اللي راك ديرهم ما راكش ديرهم بلا فاصون اللي لازم تكون بها on va parler على لا فاصون في لا دوزيام بارتي سوليوشن سهله كامل سيكو تغش علاش ما تغش بون راح تشوفوا عباد في لا ميديسين ولا ميديسين دونتير في كامل لي سبيسياليتي يغشوا عباد تقرا توت لا نوي لا فاي تقرا وسهر تقرا يجوا عباد زوج متلاقيين اللي يكتب فوق الطابله اللي يهضر مع صاحبه ولا كاين دي ميثود متطورين بزاف ما تقدروش تيماجينيو اي تو ابري تغيضك بيتيتر يدو كيف بيتيتر يدو خير منك اي بيتيتر ما يدوش داكور مي علاش انا ما نغش سي بلو فاسيل بور موا عندك زوج دو بوين هي نورمال وحده تكفي مي راح نقول دو بوين برومييرمون باسكو الغش حرام من غشنا فليس منا على بالنا بلي مع ربي ما راكش صافي اذا غشيت في قرايتك يقول لك باللي اللي دا ديبلوم ديالو بالغش صافي دير الدبلوم ديالك بالغش صافي دير الخدمه كاع حياتك اللي راح تخدمها راح تكون دراهم حرام جو بونس با كو عفسه تستاهل تعيش حياتك كاع بالحرام الوغ كو قادر كور تقراه وتدي فيه دوزيام بوين باسكو هذه مهنه لي ما سي با لوجيك واحد يغش فيها باسكو ها راك غشيت وطلعت عامك ودي الدبلوم جاك باسيون واش راح دير له راح تعيط لصاحبك في التليفون راح تجبد الكور قدامك وتكتبوا في البيرو ديالك واش راح دير قدام باسيون دونك ما راح تنجح ني دنيا ني اخره ايفيتي سي فو بلي ايفيتي الغش سي فري ماشي سهله مي ربي يبارك لكم ما تقدروش تيماجينيو شحال انا شخصيا ما نامنش بعفسه واسمها الزهر ما كانش عفسه واسمها الزهر في الحياه كامل ما كانش كاين قرايتك وكاين توفيق من الله هادي ولا هادي وحده فيهم راح تنجحك ومتكاملين نقدروا نقولوا انا بيرسونيلمون صراو لي عفايس لي فريمون حسيت بهم الناس تقول زهر مي ماشي زهر توفيق من الله والديك دعاولك انت دعيت ربي حب يوفقك شافك تعبت في حاجه حب يوفقك انا اون فوا كنت في ليكزامان كنا حنبداو ليكزامان مازال ما بديناش انا كامل قاعدين خلاص حيبداو يمدوا لي سوجي تو ما باليش كيفاش جاتني في بالي نط نجري رحت عند صاحبتي الطابله الاخرى قلت لها كانت عندنا كيستيون اوفرت اكزامان فيه كيستيون اوفرت نسيت هادو كلاسيفيكاسيون ولا حفصه رحت لها زربي فكريني في هاد لو بوين في هاد الكلاسيفيكاسيون ولا هاد العفسه نسيت شنو هي جبدنا كور تمتم شفناها انا وياها قبل ليكزامان والبروف تقول علي سي بون راح نبداو ليكزامان اي تو وليت نجي البلاستي ايماجيني كوا لا بروميير ولا لا دوزيام كيستيون اللي قالتها سيتي لا ميم اللي روح سقسيت صاحبتي عليها زهر
ماشي زهر. انا جو فوا كو ربي يوفقني، توفيق من الله ويسرا وعفايس. لا ديرنيير مينوت، شحال من مره لا ديرنيير مينوت نكون داخله نسمع عبادي يهضروا على عفسه ندخل ليكزامان نصيبها، صاحبتي لا ديرنيير مينوت تقول لي انفورماسيون ما كنتش عرفتها ونصيب في ليكزامان، ربي يسهل لي فيها. توفيق من الله. وبيان سور قرايتك ما تقدرش تاني ما تقرا والو ورايح زيرو وتروح وتقول يا ربي يوفقني، جو تحشم تدعيها، جو ربي يوفق مي مع الاخذ بالاسباب دائما، ما كانش عفسه واسمها زهر. بون باش نقول لكم راح ندير هاد لا بارتي، لا بروميير بارتي هذه وحدها، ابري دوزيام بارتي راح نسيباريهم، جو دوزيام بارتي على لي ميثود تاع القرايه وكيفاش نقراو اي تو. troisième partie les relations كيما قلت لكم relation praticien patient كيفاش نتعاملوا مع لي باسيون ديالنا اي تو. بيان سور اذا صبت تفاعل اذا صبت بلي الناس راهي حابه تعرف كاين تفاعل اي تو، اذا ما صبتش راح نقعدوا نخليكم. بون اون كاو رحت نقعدوا نخليكم، راح نيبوندي على كيلكو كيستيون جاوني بوتيتر ما قلتهمش في لي فيديو اللي جاتو. اسكو دخلتي rattrapage؟ اسكو سيتي ان شوك بور توا؟ jamais ما دخلت rattrapage الحمد لله، j'ai réussi mes 6 ans sans rattrapage الحمد لله. مي rattrapage ما لازمش تشوفوها ان شوك، ما لازمش تشوفوها عفسه، عفسه ما نباليش كيفاه. هي دوزيام شانس، عندكم شانس تدخلوا لها باش تريكوبيريو العام تاعكم. نعرف عباد جابوا العام 7 لا موين 7 8 وطلعوا عامهم بالغاتراباج نورمال، زعما ماشي عفسه كاتاستروفيك، شوفوها عفسه بوزيتيف، شوفوها عفسه شانس ليكم ترابيو فيها. اسكو ندمتي باسكو درتي لا ميديسين دونتير؟ شوفوا لا ميديسين دونتير بكتني، بهدلتني، عياتني، كرهت لي حياتي، مي في الحق جامي ما ندمت باسكو درت لا ميديسين دونتير. جو لو كان نعاود دوكا يرجعوا لي عامي تاع الباك ويقولوا لي عاودي خيري سبيسياليتي اللي حبيتي، نعاود نخير لا ميديسين دونتير. C'était quoi le meilleur souvenir? Le meilleur souvenir c'était le dernier jour de l'examen du cursus. كامل le dernier jour تاع 5e année. خلاص سي لو ديرني اكزامان كي تخرج سي بون، تعرف بلي في حياتك ما راحش يكون كاين دوطخ اكزامان، فريمون واحد السونساسيون، واحد الاحساس ان شاء الله ربي يلحقكم به. او بيان سور لا جو نهار لا سوتنونس بيان سور باسكو خلاص سي لا فان. لي بير مومون à part les 2 jours باقي كاع لي بير مومون. Pour les pires moments surtout c'est la veille تاع l'examen، سي نهار لافيشاج، نهار اللي تكون داير في راسك عفسه وما تديهاش، سي نهار اللي تكون تسنى في باسيون ما يجيكش، نهار تكون تخدم باسيون ويخليك في نص الخدمه ويروح ما يوليش، نهار تحس بالحقره، نهار اللي تكون عيان كاره ماشي حاب تقرا، هادو كاع دي بير مومون يجوزو. كيفاش موتيفي روحك كيما يحبط لك المورال؟ بون شفتوا لا فيديو اللي تاع موتيفاسيون فريمون كنت نحكي على روحي، سي فري عفايس تعلمتهم من العباد، جوغ عفايس حياتي كاع وانا نقرا بزاف الجانب تاع السيلف ديفلوبمنت اي تو، عفايس علميه اون بليس درت لكم عفايس براتيك انا كنت نديرهم، باسكو كاين عفايس هضره بلا بلا ما عندها حتى معنى. دونك فريمون هذاك لا فيديو سيتي واش كنت ندير انايا. كيفاش كنتي تقراي؟ كيفاش كنت بون كاين بزاف سقساوني على كيفاش كنت نقراي تو. راح دوزيام بارتي راح تكون على القرايه، لي ميثود تاع القرايه، كيفاش كنت نقرا، كيفاش نتوما تقراو اي تو. ابري نهضروا كما قلنا على لي باسيون. فوالا هذه هي راح نكمل هنا لا بروميير بارتي. كاش ما عندكم d'autres questions تقدروا تبوزيهم لي في انستا توجور، جو سوي ديسپونيبل. كيما قلت لكم على حسابكم نتوما، اذا شفت الحاله نشطايتو راح نكمل لكم كامل لي زوتر بارتي ان شاء الله. سي بارطاجيوهم مع لي قراو ميديسين دونتير، لي باج تاع ميديسين دونتير، لي جروب اللي فيهم شراد بزاف. قولوا لي تعليقاتكم في كومونتير على لا فيديو، واش استفدتوا منها، واش راكم حابين نزيد نهضر كثر. فوالا.